شو اخواني، انا في الحديقة تاع المدخل الشرقي تاع تليلات، البنك ما خلاوش مليح. التخريب الممنهج، الله يحفظ ويستر. ها اخواني، شوف ها الزوج. ها الاوساخ، يقيسوا الاوساخ ويجوا رايحين. ها البنك الثالث حدا بعضهم بعض، واحد ما خلاوش مليح. هذول اللي قالك يفسدون في الارض ولا يصلحون. الالعاب كل خطره يفسدوهم، كل خطره يصنعوهم، ولا حياة لمن تنادي على هذا التخريب هذا. ها هو هذا عاوتاني la même chose. السلام عليكم، جاي صباح الخير، لاباس؟ الحمد لله. انا هنا. ها هو هذا عاوتاني، الله يحفظ يسر، حاجة ما خلاوهاش. حديقة ما شاء الله صنعوها شابة باش الناس تريح والاستجمام، كل شيء فسدوه. ها هو عاوتاني، فسدينا الفساد. السلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها هو هذا عاوتاني، هرسوه فسدوه، يعني تقريبا كاع هادو البنوك خسروهم. ها هي هذا شوية صالح نريحو فيه شوية. يا الله، بلاصة شابة ما شاء الله، خدموا jardin شباب مليح، ربي يعطيهم الصحة، ولكن الناس تفسد، الناس تفسد وتخرب، مانيش عارفين علاه. سكارة وصاي. ولكن لازم هاد البلوكة هادو ما يديرلهمش تاع اللوح كيما هكا، يديرلهم تاع الحجر هذاك تاع بكري كيما تاع وقت فرنسا هذوك، ما يتهرسوا ما والو، ما ينجموا يسرقوا لوح، ما ينجموا يسرقوا حديد ما والو. الله يهدينا وصاي، الله يهدينا وصاي.